ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان ما شاء الله الله يزيد الله عمرك خزر الله عمرك خزر بلى وهو الخلاق العليم. الله ما شاء الله ما شاء الله الله يفتح الله يزيدك الله يزيدك أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. الله ما شاء الله ما شاء الله الله يفتح عليك ما شاء الله جزاكم الله خير الله يزيد الله يزيد الله يزيد الله يفتح ما شاء الله ما شاء الله الله يزيد ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أوليس الذي خلق السماوات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أحسن الله يبارك ما شاء الله
سبحان الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو ما شاء الله ما شاء الله الله يرضى عليك يا اخي باكستان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم ثم لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون
بسم الله الرحمن الرحيم قل